خالة، وشنو يعني اذا بقى الكارت مالتك هناك؟ مو قالوا لك راح ندزه بعدين؟ ان شاء الله. جتي رسالة من البنك. خالة، شفتي؟ يمكن لقوا الكارت مالتك ويجوز دازين رسالة على مود يسألون على عنوانك. يا، ايش دا يقول هذا؟ ايش صار؟ يقول 1.5 مليون انسحب من حسابك، و6.5 متسوقين بيهم، ماخذين كل فلوسي ذولا. خالة، شلون هاي؟ شلون يستخدمون الكارت مالتك؟ اني حكيت ويا موظف البنك، قال انت لا تخافين، اني راح ادز جماعة هناك واخليهم ياخذون الكارت. اخاف قبل ما يروحون هم حرامي شي اجى اخذ الكارت. خالة، حتى لو الحرامي اخذه، هم اصلا ما يعرفون الرقم السري مالتك. ليش، اكو احد غيرك يعرف الرقم السري؟ اني قلت للولد اللي على التليفون، احترقت اني، اويلي انتهيت، اني متت نارين، ايش راح اسوي؟ خالة، فدو اهدي شوية. شلون اهدى؟ ها، شلون اهدى نارين؟ انت تعرفين اني شلون جمعت هاي الفلوس. اوي خالة، خلي تروح الفلوس، وسخ دنيا، صدقة روحك. لا تخربطين لك، شلون يصير هالقد صدقة؟ اني انتهيت، راحت مني ال8 ملايين. يا خالة، يا عزا اغمى عليها، شو اسوي اني هسه؟ يا النسيب النسيب. تفضل عمو نعمان، شاي مالتك، بالعافية. ولك اثول، انت ما تعرف اني اشرب بلا شكر؟ ها ها، تليفون، هاي نارين. قولي بنتي نارين، شكو؟ نسيب، الحق، خالة غمى عليها. غمى عليها؟ شلون غمى عليها؟ خير عمو نعمان، اكو شيء مو زين؟ ان شاء الله ماكو شيء. مو زينة نسيب، مو زينة، نصبوا عليها وضربت نفسها من هالحايط لهالحايط وفقدت. نسيب، ترى كلش خايفة يصير لها شيء، الحق. بنتي، انت رشي كولوني على وجهها وقعديها، انا هسه اجي، ما اتاخر. ايش صار عمو؟ ناصبين على خالتكم صفيه، انا اروح على البيت وارجع، تمام؟ اجي اني هم عمو نعمان؟ لا، اذا صار شيء انا اخابرك. يلا في امان الله. ويلي، شايف؟ والله يا الله.